Hi، كيفكن؟ بتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. اليوم جايبة قراءة شهرية لبرج الميزان، رح احاول احكي فيها عن الاحوال العاطفية والعامة كذلك، رح اتحدث كذلك حتى عن العزاب، رح نشوف شو بخبلون هذا الشهر. هذه القراءة تنطبق على البرج الشمسي القمري طالع، وفي إمكانية أنه تكون قراءة عكسية، وخاصة إذا تحدثنا عن الوضع العاطفي. بدي أطلب منكم أنه تزوروني على الانستغرام تبعي، تعملوا لي follow، هنيك بحط قراءات يومية تتعلق بالتاروت، بعمل كذلك طاقات تتعلق بالأحجار، وحتى بتكلم عن الشاكرات هونيك. okay، رح ابدأ ببرج الميزان. ممكن عم شوفك يا برج الميزان حاليا كأنه انت مقدم طلب على عمل، او مقدم طلب لشيء تريده بشدة. ممكن حتى للبعض منكم عم شوفه يريد التحدث مع الحبيب ويريد إرجاع العلاقة وتحسينها إلى ما أحسن. okay، عم شوف ممكن أنت متحفظ على مشاعرك، ما عم تحكي أو بتبوح مشاعرك، وعم شوف حتى أنه بتحبه للشريك كتير. عم شوف كذلك حتى أنه الشريك الآخر بحبك، بيطلع لي The Lovers، هذا الإنسان بحبك من قلبه. عم شوفه هذا الشخص كتير يحمل مشاعر قوية جدا لإلك، ممكن جدا غيور هذا الإنسان، ممكن هذه الأمور لا يبوح بها لإلك. عم شوف حتى أنه أنت يعني عندك مشاعر كتير كبيرة، وكل البعض أنه هذه القراءة للبعض منكم يكون بس إعجاب، يعني ما أنتم ما بتحكوا مع بعض. okay، ممكن أنتم بس بتراقبوا بعض وعم تحبوا بعض من بعيد ولا تبوحون بذلك. ممكن ما أنت مو معبر لحبك لهذا الإنسان، وكذلك حتى الشريك ممكن ما بيعبر هذه المشاعر لإلك. عم شوف على أنه أنت حامل كتير مشاعر تجاه هذا الإنسان، بس عم تخفيها عنه، ما عم تحكيها أبدا، بس قلبك مليان حب ومشاعر كتير جياشة. عم شوف حتى أنه الشريك الآخر يحبك وفي مشاعر، بس هذا الإنسان مو يعني كأنه مش عارف أنت شو بدك، يعني عنده شكوك فيك، وهذه الشكوك يعني هذا الإنسان ممكن أنت ما بتبوح بمشاعرك، لهيك هو متخوف، وممكن بيقول إنه أحسن لي إنه روح لمكان آخر أو أروح لشخص آخر، لأنه هذا الإنسان ممكن أنا بتوهم إنه بحبني، بتوهم إنه يريدني. okay، عم شوفك منك واضح مع هذا الشخص، وكذلك حتى هذا الإنسان منه واضح معك. عم شوف على إنه بالوقت الحالي في كتير، أنا بالقراءة في مشاعر كتير كبيرة، بس ما في بوح بهذه المشاعر. okay، عم شوفكم بالوقت الحالي عم تتواصلوا مع بعض، عم تحكوا مع بعض، ممكن تكونوا بس أصدقاء، يعني مش ولا بد إنه تكونوا بعلاقة، ممكن تكونوا أصدقاء بس ما عم تبوحوا بالمشاعر الحقيقية اللي أنتوا عم تشعروا فيها. وكذلك يجوز إنه تكونوا أصلاً أنتوا بعلاقة وما في بوح بالمشاعر كذلك. عم نشوف على إنه بالوقت الحالي في communication، في كلام، في كل شيء، بس كل واحد كما يظهر لي إنه محتفظ بمشاعره لحاله. okay، عم شوف إنه الأوضاع مستقبليا، أنت يا برج الميزان ممكن تتحسن. عم شوف حتى الكارت تبعك ممكن تنعدل هذه الأمور، ممكن تعبر له عن مشاعرك، ممكن كذلك حتى هو يعبر عن مشاعره لإلك. عم شوف على إنه الأوضاع ستتحسن، بس في تخوفات من الجرح. ممكن أنت على مر الزمن يا برج الميزان انخدعت كتير، وصار عندك تخوفات كتير كبيرة من الشريك ومن العلاقات ومن كذا شيء. بتحس دائما إنه العلاقة ممكن تعطيني، ممكن يخوني هذا الإنسان، ممكن يجرحني، لهيك ما عم تعبر عن مشاعرك، وحتى الشريك عم شوفه ما عم بيعبر عن مشاعره لإلك. لهيك انتم بتحسوا بهذا الإحساس وما عم تعبروا لبعض كتير. okay، عم شوف على إنه في تسوية للأمور، في استقرار بالحياة، في كتير أشياء ستحصل للمدى البعيد بهذه العلاقة، بس انتم اشتغلوا على العلاقة. في حب، في كذا شيء حلو بالعلاقة، بس ممكن بس في عدم تعبير عن المشاعر. بالنسبة للطاقات عم شوف برج الجوزاء، عم شوف كذلك برج الميزان، القوس، السرطان، عم شوف حتى انه في برج الثور، و ممكن يكون حتى أبراج نارية عم شوفها بشدة بهذه القراءة، والأبراج المائية والترابية. okay، كمان هون بينصحك الورق انه تكون حر، حر الفكر، حر المشاعر. بقول لك انه لازم تتحكم بحياتك. okay، هذا الوقت انه لازم تتحكم بحياتك وتكون حر، حر الفكر. ممكن لانه هذه الاشياء عم تخليك كذلك يا برج الميزان انت تثق بحالك. برج الميزان عنده مشكلة، هو الثقة بالنفس. دائما بيعطي أولويات للناس الآخرين وما بياخد هو الأولوية، دائما بيقدم للآخرين وما بيقدم لحاله. لهيك بقول لك شوي اهتم بنفسك واهتم وصير متحكم بحياتك أكثر، واعطي يعني واطلق العنان لنفسك. okay، لحريتك، لكلامك. ما تحاول انه تعمل لك control، ما تحاول انه تحبس حالك بكاز او بمكان معين. حاول انه تكون حر، ما تخاف من الكلام، عبر عن مشاعرك، عبر عن الاشياء اللي بتحس فيها. اذا كان هذا الانسان مناسب وبتحسه مناسب جدا لإلك فمش مشكلة انه تعبر عن مشاعرك. عم شوف على انه في يأس، عم شوفك يا برج الميزان على انه انت يئست جدا تجاه العلاقات، تجاه كتير من الاشياء، ممكن انخدعت كتير، لهيك صار عندك تخوف كتير كبير من العلاقات ومن الدخول بالعلاقات. بس ما تخاف، حاول تحرر حالك من كل هذه الامور السلبية، لانه بينصحك انه تحرر كل الامور، تحرر حالك من كل الاشياء السلبية لتستقطب كل شيء ايجابي بحياتك يا برج الميزان. بالنسبة للعزة عم شوف على انه ممكن يتعرفوا على شخص، هذا الشخص ممكن يكون من أبراج هوائية أو من أبراج نارية، هذا الشخص ممكن يكون شخص عنده علاقة ثلاثية، ممكن يعرف شخص آخر، ممكن رح يشركك بهذه العلاقة، أو أنت ممكن هذه العلاقة تكون منذ يعني علاقة ماضية، أنتوا بتحبوا بعض وعندكم مشاعر تجاه بعض، بس عم شوف على أنه هذا الإنسان عنده علاقة ثلاثية، ممكن بيعرف امرأة من أبراج نارية، و ممكن كذلك أنه هذا الإنسان سبب لك ألم كتير كبير أو صدمة كبيرة، وممكن ممكن يحاول أو ممكن يحاول أنه يرجع العلاقة إلى ما كانت إليه أو أحسن كمان. okay، بس عم شوفه ممكن يكون من أبراج نارية، أبراج الدلو، وأبراج مائية كذلك، حتى أبراج هوائية ممكن يكون من هذا الإنسان. بالنسبة للحياة العامة يا برج الميزان، ممكن عندك خلافات مع أشخاص، ممكن يكونوا أشخاص من العمل، المكان اللي بتشتغل فيه برج الميزان، ممكن كذلك هذه يعني هذه الخصامات تكون من أشخاص خفيين ما بتعرفون أصلا بحياتك، كأنه ممكن أنت عم تشتغل على ال social media، أو ممكن عندك قناة على اليوتيوب، أو عندك شيء يعني يظهر على الإنترنت، وفي كتير ناس عم تنتقد فيك أو عم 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 تدخل معها بخصامات، ممكن حتى أنت رح تجاوبها على الإنترنت. okay، ممكن في نقد، وفي أشخاص ينقضوا شخصيتك أنت يا برج الميزان. okay، عم شوف على أنه في تغيير بحياتك تجاه أحلامك، حتى ممكن أحلامك تتغير وتصير تشوف أشياء أخرى، ممكن حتى تغير عملك يا برج الميزان. ممكن كأنه عم شوف في عملين، إذا كنت مقدم مثلا على عمل أو كنت عم تفكر أنه تبتعد عن عملك، فأنا عم شوف ممكن يكون في فرصتين للعمل، ويكون في اشتغال على هذا الأمر. okay، عم شوف على أنه في كذا مشروع عم تشتغل عليه، ممكن يكون على انترنت، هذا المشروع ممكن يجيب لك مردود مادي لا بأس به. عم شوف على أنه الأمور تتحسن، من بعد شهر 7 تتحسن الأمور شوي إلى تصير مستقرة أكثر. ممكن بينصحك الورق إنه ما يعني ما تتذكر الماضي أو ووجع الماضي كذلك، لأنه عم شوفك بهذا الفترة بتراجع الماضي ودائما عم تسأل عن الماضي وعم تتذكر الماضي. عم شوف على إنه إنه في حتميا في تغيير لعملك أو في تغيير لشيء يحصل بالبيت. ممكن حتى تغير بيتك. عم شوفك كأنه بتتخذ قرارات، ممكن تعمل business لحالك أو تعمل شركة خاصة فيك، تعمل شيء يعني ما يكون خاصه بوظيفة. ممكن تشتغل لحالك يا برج الميزان. عم شوف على أنه ممكن تطرق تغييرات بالبيت، ممكن تغير شيء بالبيت أو تغير بيتك completely. عم شوف حتى على أنه ممكن تتلقى رسائل من أحد بالعائلة، يكونوا رسائل مش جيدين أبدا، ممكن يخبرك شيء مش حابه أبدا. ممكن يعني هذا الخبر اللي إجاك يا برج الميزان ممكن يعني على صدده تروح تسافر أو تروح لمكان معين، ممكن تنتقل لمكان معين تشوف صحة هذا الخبر. عم نشوف على أنه تتحسن الأوضاع المادية تقريبا من شهر 7 إلى تقريبا من شهر 7 فما فوق. okay، ممكن لأنه الأوضاع المالية لبرج الميزان كانت مش جيدة أبدا. إذا كان عندك أمور تتعلق بالدراسة الجامعية فممكن تفكر أنه تتمم دراستك. ممكن تكون هذه الدراسة ببلاد أجنبية، بلاد بعيدة جدا. ممكن حتى أنه عم شوفك الأوضاع المالية تتحسن، بس أنت متخوف كتير من المستقبل، بس ما تخاف منه أبدا. حاول تشتغل على الأشياء اللي بتحبها ورح يكون إلى الخير إن شاء الله. عم شوف أنه في انتقال من حالة من حالة بائسة ما فيها تغييرات، ما فيها يعني ما فيها مال، ما فيها شيء، إلا وضع أحسن ومستقر أكثر. okay، عم شوفك عم تلتجئ أكثر للوحدانية، للابتعاد عن الناس. عم شوفك عم تفكر بكذا موضوع، وعم شوفك كذلك بتشتغل، يعني في مشروع رح تبدأه، سواء كان علاقة زواج أو ممكن حتى يكون مشروع جديد، ممكن يكون عمل جديد. عم شوف في شيء جديد سيبدأ بحياة برج الميزان، رح يقلب حياته ورح تنقلب حياته أكيد للأحسن أكيد. يعني لهيك عم يقول لك إنه لازم تحرر حالك، لازم تكون حر جدا، إنه تحرر فكرك، تحرر نفسيتك. okay، ما تكون إنسان مثلا منغلق على حالك وتشوف بس النقطة السوداء في كل شيء أبيض. okay، حاول إنه تشوف البياض وما تطلع على السواد. عم شوف ممكن حتى إنه يكون في عودة شخص من الماضي لحياتك، في عودة أشياء من الماضي ممكن تضطر إنه تتعامل معها يا برج الميزان. ممكن أنتو كذلك يا برج الميزان عم شوفكم تتعاملون مع عدة أبراج بهذا الوقت. عم شوف حياتكم فيها نوع من الاجتهاد والعمل والتغييرات تحصل بحياتك، أو ابتداء من الشهر، من هذا الشهر ممكن تبدأ التغييرات. بس حاول انه تنتبه انه ما تقول كلام ممكن يعني يحطك بمواقف سيئة. حاول انه تدرس كلامك، وانه انه انه ما تقول الكلام الا بعد دراسة. okay، عم شوف الصحة جيدة جدا الحمد لله، ما عم شوف اصلا ولا اشياء، بس ممكن يكون في قلة نوم او ممكن يكون في اشياء بسيطة تحسها، بس عم شوف الشهر يعني جيد بالنسبة لبرج الميزان. هيدا كل شيء كان لكم، بتمنى لكم كل الخير والمسرات، وما تنسوا تعملوا لي like و subscribe لقناتي، وشكرا لكم.